السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا la vidéo. اليوم نقدم لكم غريبة البهله على حقها وطريقه غريبة كتجي ناجحة 100% من اول تجربه. بالنسبة للمقادير اللي غادي نحتاج، عندي هنايا 125 غرام ديال الزبده، عندي هنايا واحد نص معلقه صغيرة ديال القرفه، شوية ديال الملحة، كاس ونص ديال الزيت، شوية ديال الروح ديال الزهر، كاس ديال سنيده، وكاس ديال اللوز محمر ومطحون، وعندي كاس ديال الزنجلان، وعندي هنايا الدقيق على حسب الخليط، وعندي هنا زوج خمارات. بالنسبة للطريقة سهلة وبسيطة، كنخلطوا جميع المكونات كي كتشوفوا معايا في الصورة حتى غادي ملي كنجمعوا العجينة كنحسوا بها كتكركب معنا. صافي، هنايا غادي نشكل واحد الكويرات غادي نوضعهم في اللاطه اللي غادي ندخلهم الفران غير من الفوق، يعني العافية كتكون غير من الفوق باش كتشقق لينا. صافي، ملي كتشقق كنرجعوا نطلعوها الفوق تتحمر من الاسفل. صافي، وكالنتيجه هي هذه كتشوفوا معايا غريبة البهله كتجي زوينة وناجحة 100%. نتمنى يا ربي تعجبكم، الا عجبتكم ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم، وكذلك انكم تدخلوا عندي القناة وتزيدوا تعرفوا على الوصفة اكثر واكثر.